قال واحد بده 8000 دولار والثاني قديش بده، قال 1000 دولار. بطل بحكي علينا. الله يعشكم الرب. طيب انا مو اشتريت هالبيت لاخلص من هالاجارات وهال 100 دولار 150 دولار عم بدفع هون. طيب مو اولادي احق فيي؟ صح لي بالقيس، والبيت عقد، عقد والله عقد، لا له بس دقيقة، لا له حكم محكمة، لا له طابو اخضر، والله العظيم عقد عقد عقد. لك رو الله يرزقكم ربي. عقد. الله يرزقكم ربي والله العظيم. ايش يعني عقد انتم؟ يعني هذا البيت بالايام معرض للهدم. هادي الله يرزقكم ربي والله العظيم غوالي. انا اذا صورت البيت ونزلته بتعرفوا عشان شو؟ عشان الناس توقف معي واقدر صلحه. والله العظيم بعنا سيارتنا واشتريناه، والله العظيم بعنا سيارتنا واشتريناه، والله العظيم بعنا سيارتنا واشتريناه وما معنا ليرة. الاجارات كسرت ظهري، يعني اليوم انا اخر الشهر بدل ما احط اجار للبيت، اليوم بشوف اولادي ايش ناقصهم، بيتي ايش ناقصه. لك مزبوط ولا لا؟ مزبوط ولا لا؟ بحياتنا لا اذينا ولا ضرينا، بس عم ننأذى. يشهد علي الله عم ننأذى، يشهد علي الله عم ننأذى. وغوالي كلكم شفتوا، عم تشوفوا مننا غلط. انا قلت لكم انا اذا برقص وبمزح وبضحك ومعلش بدي احكي على نفسي، انا بدي احكي على نفسي وبتمايع وبتمايع وبتمايع. انا كرمال الشو بالكم انا مبسوط انه عم بطلع لايفات؟ لا والله كرمال اولادنا، والله العظيم ماني مبسوط، والله كرمال، اقسم بالله العظيم ماني مبسوط، يشهد علي الله ماني مبسوط. عم بفتح live وببكي بقول لكم بدي حليب لابني. الحمد لله بحياتنا ما حكينا شي مرة قلت لكم ساعدوني بدي حفاضات لابني؟ اكتبوا لي، اكتبوا ضميركم. الله يعزكم ربي والله شكرا. خلص الله اكرمني، عندي محبين، بلعب جولات، بلعب جولات، الله برزقني. الفضل الفضل لله. شوف والله يا جماعة سوونا شحاتين، سوونا نصابين، سوونا حرامية، سوونا قاتلين، بيحكوا بعرضنا، عم بيحكوا بعرضنا، عم بيحكوا انه انا عم بدعمين. استغفر الله العظيم يا جماعة. لك عم بيحكوا بأولادي، لك أطفالي، لك بنتي اللي ببطني اللي ما بعرف لسه الله ما طعمني إياها على الدنيا، عم بيحكوا عليها، عم بيحكوا عليها كلام بشع. خلص هي قهرتي والله. حزروا ليش؟ بس لانه هون اشترى بيت ابو عبد الرحمن، حطينا حقه، حق السيارة 12200 دولار. ام عبدو الله يعزك، اذا محبينك وانا غاليين عليكي بدك تضحكي. يلا اذا محبينك غاليين عليكي.